إذا بتختار بين الجالكسي اس 10 بلس والهواوي ميت 20 برو ومحتار، فما ألومك بصراحة، لأنه كل الاثنين يقدموا أشياء قوية، والفيديو هذا بيعطيك بالضبط مين الأفضل من هذول الجوالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ورجعنا للمقارنات، ومقارنة من نوع راقي وجدا صعبة بين السامسونج جالكسي اس 10 بلس، وهذا الجوال اللي دوبه نازل، والجوال اللي قبل 3-4 شهور نزل اللي هو الهواوي ميت 20 برو. الجوالين هذول كل واحد فيهم يقدم أشياء جدا قوية، والمنافسة بينهم صعبة جدا، فخلينا بسم الله نبدأ ونقارن بينهم. وأذكركم دائما لغة الأرقام هي أساس المقارنات حقتي، منها حنعرف أي الجوالين أفضل. ونبدأ أول شيء بالتصميم والبناء. التصميم والبناء. تصميم الاس 10 بلس يحمل الدي ان اي تبع نفس السلسلة، وهو ساندويتش زجاجي بشاشة كاملة أمامية مع ثقب كاميرتين في الخلف، التصميم المعتاد من سامسونج ثلاث كاميرات. لحظة، سالفة الثقب اللي في الكاميرتين الجهة الأمامية هنا هذا شيء مختلف، ويجي على الاس 10 بلس. أما لو تكلمنا على الاس 10 فأكيد في دائرة في الجهة الأمامية. نروح لتصميم الميت 20 برو، مختلف عن الأجيال السابقة، تصميم ساندويتش زجاجي بحواف الألمنيوم ونقوش خلفية جمالية تقلل من نسبة انزلاقه في يدك، تصميم مميز للكاميرات والفلاش في الخلف، ونوتش قابل للإخفاء، ودقن صغيرة. الكفة ترجح عند مين؟ التصميم ذوق شخصي، وكل الجهازين ما يعيبهم شيء معين، لكن النقطة بتروح للاثنين بحكم أنه كل التصميمين فيهم نضوج جدا عالي. مسألة اختلاف وجود ثقب في الاس 10 بلس على الجهة الأمامية، ووجود نوتو على الميت 10 برو، خلى في توازي بين الاثنين، واكيد لك الخيار تشوف الانسب لك من ناحيه التصميم والبناء. لما تتكلم على شركه تنتج شاشات وشركه ثانيه تستخدم شاشات بدقه جدا ممتازه، الكثافه والبي بي اي اكثر في الميت 20 برو، صدق ولا لا؟ ولكن هنا نوع شاشه جديد جاء من سامسونج، فاي الشاشتين افضل؟ ايهما انسب؟ اي واحد المفروض شاشته تفوز؟ الشاشة الاس 10 بلس يجي بشاشة 6.4 إنش من نوع الدايناميك أموليد، وتشكل 88.9% من الواجهة، وتجي ببكسلات 3040 في 1440 بدقة 522 بكسل في الإنش الواحد، وجوريلا جلاس 6، وتدعم ال HDR 10 بلس، وكمان تقدر تفتحها بالبصمة المدمجة فيها. هواوي ميت 20 برو شاشته 6.39 إنش، تغطي 87.9% من الواجهة، دقتها 3120 في 1440 بكثافة 538 بكسل للإنش، حوافها أيضا مائلة ومدعومة بجوريلا جلاس 5. الكفة ترجح عند مين؟ كل الجهازين يملكون شاشات ممتازة، لكن سامسونج هنا قدمت أسلوب الثقب الجديد، وكمان نوعية الشاشة اللي هي الدايناميك أموليد شيء جديد في عالم الجوالات، هي الأول من نوعها اليوم، وتعتبر دقة جدا عالية من ناحية كفاءة الألوان. فهنا النقطة بتروح للإس 10 بلس، وأيضا كل التقدير لنفس شاشة الميت 20 برو اللي فيها كثافة البكسلات أكثر. لو جينا للنظام التشغيلي فكل الجوالين نظامهم أندرويد، وكل الجوالين يستخدم واجهة تشغيلية خاصة فيهم. هذه الواجهات تعطي خدمات وميزات واحد عن الثاني. سامسونج عندها الواجهة اللي دوبها مطلعتها قبل كم شهر، وأيضا هواوي عندهم واجهة الإيموشن. واجهة الإيموشن حقتهم صار لها فترة طويلة، ولكن نسختها التاسعة هي آخر نسخة. النظام والواجهة التشغيلية الاس 10 بلس يجي بنظام الأندرويد 9 بواجهة سامسونج الجديدة ال1 UI، اللي تعتبر قفزة كبيرة من سامسونج. هي واجهة نظيفة عملية وخفيفة. أيضاً بيكسبي مدعوم كالعادة من نفس سامسونج، وبصراحة لو فكرت فيها بشكل جدي زر بيكسبي ما استخدمته ذاك الشيء بزيادة، لا على الاس 9 ولا على النوت 9. فهل بالفعل نحتاج يكون في زر بيكسبي عشان يضايقنا دائما مع الواجهة التشغيلية كل ما ضغطناه؟ نروح للميت 20 برو، يجي بنظام الأندرويد 9 باي، وواجهة هواوي التاسعة تقدم خصائص كثيرة مفيدة من جانب الاختصارات مثل الطرق على الشاشة لالتقاط لقطة شاشة وغيرها الكثير. أكثر ما يميز النظام هنا هو دعم الذكاء الصناعي اللي يفيدك في أمور كثيرة، مثل تركيز جهد الجهاز في تطبيق معين، وعمر البطارية والتصوير، وحتى برامج الخرائط وغيرها الكثير. الكفة ترجح عند مين؟ واجهات سامسونج وهواوي كان عليهم ملاحظات، وشفنا اليوم سامسونج قدموا واجهة جديدة ممتازة، لكن هواوي ما زالت تحتاج تطور أكثر على الواجهة. وأيضا لو تكلمنا على التحديثات في كل النظامين، هنا نتكلم إنه الكفة ترجح عند سامسونج، مع كل الاحترام والتقدير الاختصارات الكثيرة اللي بتجيك على الميت 20 برو. وهنا كمان لازم أذكر إنه مع النظام التشغيلي حق سامسونج ال1 UI صار في تبسيط جدا كثير على نفس النظام والواجهة التشغيلية. أول مقارنة أشوف فيها معالج جديد
يتنافس مع معالج صار له حوالي 4-5 شهور في السوق، وألاقي إنه المقارنة بالمعالجات صعبة. المعالج سامسونج جالكسي S10 بلس يجي بمعالج الإكسينوس 9820 في منطقتنا، 8 الأنوية بمعمارية 8 نانومتر بترددات 2.73 و 2.31 و 1.95 جيجا هرتز. المعالج يقدم أداء ممتاز جدا، ومن خلاله قدم لنا مزايا أكثر. الميت 20 برو يملك معالج الكيرن 980 بطول 7 نانومتر، 8 الأنوية، ترددات 2.6 1.9 و 1.8 جيجا هرتز. المعالج هذا يعتبر قفزة كبيرة من نفس هواوي طبعا لسنة 2018. ننتظر أداء الجديد حق الكيرن لهذا العام ونشوف. فالكفة هنا ترجح عند مين؟ الأداء متقارب جدا بين الجهازين، والمعالجات الجديدة في الأجهزة قدرت تضيف إمكانيات جدا كثيرة زي مشاركة الشحن أو الشحن العكسي، وأيضا إمكانيات أخرى على نفس التصوير والذكاء الصناعي في نفس التصوير. هنا كل الجهازين كل واحد فيهم يستاهل نقطة. ليش ركزت في سامسونج على نسخة الإكسينوس؟ هي النسخة المخصصة لأكثر الأسواق العالمية باستثناء الولايات المتحدة الأمريكية اللي نوعا ما مجبورين يستخدموا هناك الكوالكوم كمعالج، ولكن هنا لازم الإكسينوس هو اللي نقارن فيه، وهو اللي بيطرح في منطقتنا. والنظام والواجهة التشغيلية شيء، والدخول الآمن شيء مختلف تماما. فلما أتكلم على السكيورتي والأمان اللي موجود في الجهاز، هنا لازم نتكلم عن البصمة، وهنا أيضا على نفس البصمة نتكلم على إمكانيات إغلاق الملفات والتشفير والدخول على الجوال كيف حيكون. فخلينا نقارن بينهم. الدخول الآمن، الجالكسي S10 بلس يقدم طرق عديدة للحماية، تختار منها الشيء اللي يعجبك. فمثلا عندك النمط حق الرقم السري، صورة الوجهية، البصمة على الشاشة، وذلك لأول مرة من سامسونج في نفس هذه الفئة، وأدائها جدا ممتاز. سامسونج هنا تخلت عن قارئ قزحية العين والمسح الذكي. أيضا أجهزة سامسونج تقدم منصة النوكس اللي تقوم بحماية جهازك بمستوى أمان جدا عالي. أما الهواوي ميت 20 برو يقدم أيضا النمط حق الرقم السري والصورة الوجهية، ولكن هذه السنة أيضا قدمت خلال النتو حساسات للتعرف على وجهك بشكل ثلاثي الأبعاد مثل الموجودة في الآيفونات اللي كانت طالعة في عام 2018، لكن مو بمستوى الدقة نفسه لنفس الأجهزة حقت الآيفون. وأيضا الجهاز حق الهواوي ميت 20 برو قدم البصمة في نفس الشاشة، تجربة برضو دقيقة وممتازة. كل الجهازين فيهم مسألة الخصوصية، مسألة إغلاق الملفات، أيضا تعدد التطبيقات، وهنا تقدر تفتح مثلا 2 واتساب وتضبط أمورك وسرياتك. الحين لو شفنا الكفة ترجح عند مين؟ فعليا الكفة متوازية بين الاثنين، ولك الحق تختار واحد منهم إذا لقيت فيه كفاءة أعلى، ولكن أراها هنا متوازية بين الجهازين وكل واحد يحصل على نقطة. قبل ما أروح لتفاصيل الكاميرات من الآخر، اشتريت واحد من الجوالين هذول، الكاميرات ممتازة. الكاميرات في كل الجوالين ممتازة، في الجهة الأمامية، في الجهة اللي ورا، كل الكاميرات كويسة، ما حد يقدر يقول عنها عيب. فهنا لازم أدقق أنا بزيادة وأشوف الخصائص الإضافية اللي موجودة هنا واللي مو موجودة هنا. أنت خلك ذكي، خلك فطن، شوف الخصائص اللي تحتاجها، أي الجوالين أقرب لك. فبسم الله الكاميرات الجالكسي S10 بلس يجي ب3 كاميرات، 12 ميجا بكسل الأولى عريضة بفتحة عدسة 1.5 و2.4، تدعم تقنية البكسل الثنائي، والثانية مقربة مرتين بفتحة 2.4 والتركيز التلقائي. الكاميرا الثالثة بدقة 16 ميجا بكسل عريضة جدا وفتحة عدسة 2.2، وجميع هذه الكاميرات تدعم ال HDR التلقائي. الكاميرات تدعم المثبت البصري ال OIS ال Optical Image Stabilization. الهواوي ميت 20 برو يجي ب3 كاميرات خلفية، الأولى عريضة 40 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.8، الكاميرا الثانية عريضة جدا بدقة 20 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2، والثالثة مقربة بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.4. كلهم يدعمون المثبت البصري والتركيز بالليزر، وعندنا فلاش LED ثنائي. طبعا كل العدسات ساعدت في هندستها نفس لايكا اللي هي شركة متخصصة في الكاميرات. الاس10 يقدر يسوي لك زوم حقيقي لمرتين ويعطي نتائج ممتازة، لكن الميت يتفوق هنا ب3 مرات، والتفوق واضح للميت في مسألة الزوم. التصوير الليلي ممتاز في الجوالين، ممكن الميت بيعطيك صورة أوضح، لكن الاس10 بيعطيك إياها بشكل أقرب للواقع. تصوير البورتري ممتاز في الاثنين ويبدو حقيقي أكثر في الاس10، لكن الميت بيعطيك ألوان أكثر توازن. الاس10 بلس يسمح لك تتحكم بفتحة العدسة في التصوير، وبتقدر تتحكم بالتغبيش في الخلفية وسحب الضوء عند التصوير. وفي التصوير الفيديو الاس10 بلس يتفوق من ناحية قدرته على تصوير 60 إطار لدقة 4K، وثبات الكاميرا صار أفضل في الاس10 بلس. ولو انتقلنا للميت 20
برو فعندك الكاميرا تقدر تستخدم الزاوية العريضة في تصوير الفيديو. من ناحية التصوير في الفول اتش دي الأداء متقارب جدا بين الجوالين. ولما نروح للتصوير البطيء هنا ينتصر السامسونج بسهولة لأن اللقطات أجمل وأصفى، وكل الجوالين يصورون 960 إطار في الثانية بدقة 720 بروجريسيف. أيضا الميت 20 برو يصور فيديو بتقنية البوكيه بحيث يعزلك عن الخلفية وتقدر تحط خلفيات اختيارية بعد. وهنا لو تكلمنا على تطبيقات الانستغرام والسناب شات، تعاونت نفس شركة سناب وشركة انستغرام مع سامسونج في الاس 10 بلس والاس 10 طبعا انه يكون اداء هذه التطبيقات افضل على نفس هذه الاجهزة. التحديث يجيك على نفس تطبيق الكاميرا وتلاقي انه من الكاميرا عندك نمط البوست السريع، انك على طول تسوي بوست انستغرام او سناب شات، فهذه خطوة كويسة من الاس 10 بلس. ننتقل للتصوير الثابت ونقول انه الاضاءة جيدة جدا وبتشوف تنافس كبير، فالصور بتكون افضل على الميت واخرى بتكون افضل على الاس 10 بلس وبعضهم شبه متطابقة. النقطة اللي بتكون ملاحظة في اغلب الصور هي انه صور الاس 10 بلس دافية وصور الميت باردة، فالتفضيل لازم يكون لك. وكل الجوالين يدعمون التصوير بزاوية عريضة جدا وبتساعدك في التقاط صور لمساحات كبيرة بشكل جميل. والذكاء الصناعي في كاميرات الميت 20 برو أدائها أفضل من الاس 10 بلس، ممكن تعطيك صور جاهزة للنشر في انستغرام بتعديل تلقائي. وميزة بتفرق لصالح الميت 20 برو هي تصوير الماكرو، بحيث تقدر تقرب على أي شيء وتصوره بتفاصيل واضحة جدا. معظم الهواتف ما تقدر تقرب أكثر من 5 سنتي، لكن الميت تقدر يخليك تقرب إلى 2.5 سنتي من نفس الجسم على أساس تاخذ صورة الماكرو خاصة فيك لهذا الجسم. هنا تصوير فيديو بالزاوية العادية، الزاوية نفسها العريضة اللي موجودة على نفس الجالكسي اس 10 بلس بالإضافة إلى الميت 20 برو. فهذه عندكم الزاويتين موجودة. خلينا الحين أنا ماسك قاعدة واحدة، خلينا الحين أبدل في الزوايا، فأحط زاوية عريضة على نفس الاس 10 بلس أيضا أحطها على الميت 20 برو. لاحظين الزوايا كيف؟ ولو أجي باتجاه نفس الإضاءة والشمس، استيعاب الإضاءة مختلف شوي في الجوالين ولكن يعطيكم إمكانيات جيدة. وعندنا مشاريع أشياء كثيرة ماشية هنا في تك بيلز، فقاعد أحاول يعني أبين أفضل الزوايا كون إنه عندنا تطويرات شوي. ملاحظين الزوايا كيف؟ الحين لو أخذت التقريب فهنا تقريب 3 مرات وهنا تقريب مرتين، حتلاحظوا انه في تقارب بين نفس الزاويتين نقدر نقول. فعندكم اليسار موجود عندكم الجالكسي اس 10 بلس، وعلى الجهة اليمنى موجود الهواوي ميت 20 برو. الكاميرا الأمامية في الاس 10 بلس تجي بدقة 10 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.9 بتقنية البكسل الثنائي، والكاميرا الثانية 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2 تدعم التركيز التلقائي وتدعم ال HDR التلقائي. الكاميرا الأمامية في الميت 20 برو تجي بدقة 24 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.0. الصور الثابتة في الاس 10 بلس بتتفوق بالتفاصيل لأنه ما استخدم خصائص تجميلية مثل الميت 20 برو. الفيديو أيضا يتفوق في الاس 10 لأنه يقدر يصور كواد اتش دي، أما الميت فيصور بس فول اتش دي. ولما أتكلم عن الكاميرات الأمامية فأكيد عندنا الاس 10 بلس موجود كاميرتين وكاميرا واحدة موجودة أمامية على نفس الهواوي ميت 20 برو. الكاميرتين تعطيك بعد في نفس الفيديوهات والأشياء كلها، ولكن ملاحظين برضو الكواليتي والصورة، السطوع والألوان مشبعة أكثر في الميت 20 برو، الألوان حقيقية أكثر في الجالكسي اس 10 بلس. هو خيار شخصي، يعتمد على الخيار الشخصي. أما من ناحية الزوايا والإمكانيات تقريبا في تقارب بين الاثنين بشكل جميل. أحيانا تلاقي هذا أحسن، أحيانا هذا أحسن، بس الجوالين كلهم يعطوك إمكانيات روعة من جد. الكاميرات الأمامية بتتفوق فيها سامسونج في هذه المقارنة. فهنا لو شفنا كم نقطة تفوق الميت 20 برو كم نقطة تفوق الاس 10 بلس، أقدر أقول إنه الكفة متوازية بين الجهازين. ما حتشتري واحد من هذول الجهازين وتحصل على تجربة تصوير غير مبهرة. كل الاثنين وصلوا إلى نضوج جدا عالي في التصوير، وصارت الكاميرات أحدى نقاط التنافس بين هذول الجوالين. وأكيد مع الاحترام والتقدير لنفس الاس 10 بلس إنه جاب كاميرتين أمامية تصور كواد اتش دي، بس مين حيستخدمها في الواقع؟ تعادل من ناحية الكاميرات، وفعليا أنت اللي أنسب لك حيفيدك. وأيضا شيء لازم أذكره عن الجالكسي اس 10 بلس إنه جاب إمكانية التسجيل بتقنية ال HDR بلس 10 أو 10 بلس. فال HDR 10 بلس حتعطيك ديناميكية في الألوان أكثر. أصلا هنا عندكم في الهواوي ميت 20 برو كان عندهم أنماط تصوير الفيديو في البوكيه ما البوكيه، أساس كذا التوازن ما زال كان موجود بين الجهازين، كل واحد منهم قاعد يعطي مزايا. وفي فيديوهات فعليا وثقتها وصورتها كمراجعات بالميت 20 برو في مؤتمر MWC.
تخيلوا أروح مؤتمر أشوف ناس شايلين كاميرات وما كاميرات وأنا شايل جوال مع قاعدة موفي وأموري زي العسل. وتظل البطاريات من أهم الأمور في أي جوال، والبطارية حقة الميت 20 برو اللي أشهر الحين استخدمها عطت كفاءة إلى الحين جدا ممتازة. ال S10 Plus البطارية من أسبوع إلى أسبوعين تقريبا الاستخدام، فما أقدر أقول أن أعطيتها الكفاءة جدا عالية، ولكن مرة واضحة إلى الحين مع استخدام البطارية أن الميت 20 برو بطاريته عطت شيء جدا رهيب يذكرني بتاريخ الميتس كلهم وكيف البطارية مرة قوية فيه. البطارية الجالكسي S10 Plus يملك بطارية 4100 ملي أمبير، والجهاز يدعم الشحن السريع ويشحن قرابة 40% خلال 30 دقيقة. أيضا يدعم الشحن اللاسلكي واللاسلكي العكسي، بحيث تقدر تشحن أي جهاز آخر يدعم الشحن اللاسلكي، ويذكر أن الشحن السريع متوفر في نفس العلبة. وأيضا تقدر تشحن السماعة حقتك أو الساعة حقتك إذا كانوا من سامسونج نفسهم. فهنا مشاركة الشحن صار لها منطق أكثر إيجابية، أنه ما تحتاج تشيل الشاحن الخاص في ساعتك الذكية، لا، حطها على نفس الجوال واشحنها منه. نروح للهواوي ميت 20 برو اللي يمتلك بطارية 4200 ملي أمبير، يدعم الشحن السريع جدا حيث يشحن 70% في نص ساعة. أيضا يدعم الشحن اللاسلكي والجهاز يجي معاه شاحن سريع. أيضا الميت 20 برو هو أول جهاز قدم لنا ميزة الشحن اللاسلكي العكسي، وكان تبني الهواوي لهذه التقنية هو السباق. الجوالين يدعمون الشحن اللاسلكي السريع بقوة 15 واط. الحين الكفة ترجع عند مين؟ فقرة متقاربة جدا. أما الميت 20 برو هو كفته اللي ترجع، لأنه أداء البطارية مع الذكاء الصناعي أعطانا يوم كامل بالراحة وإحنا قاعدين نستخدم هذا الجوال. ففعليا ما في فرق إلا 100 ملي أمبير بين الجهازين، ولكن إدارة البطارية في الميت 20 برو شيء جدا مبهر، فالكفة رجعت للميت 20 برو. إلى وقت تصوير الفيديو أنا عارف إنه الفولتي ونفس خدمة الواي فاي كولينج متوفرة لجهاز الميت 20 برو، يمكن تتاح على نفس جهاز السامسونج. والموضوع ترى مو إنه نفس الشركة أتاحته وكذا وبس، لا، يصير اتفاقيات بين صانع الجوال وبين المشغل في نفس الدولة. ولاحظنا الواي فاي كولينج والفولتي جاي على الآيفونات، بعدين هواوي سارعت وجابته على أجهزتها الأساسية للمملكة، وسامسونج في نقاشات وإن شاء الله أنها بتجيب نفس الواي فاي كولينج والفولتي على شبكة زين في المملكة. ولكن إذا أنت ما عندك شبكة زين المفروض الموضوع ما يفرق معك، أو أنت في بلد في خدمات أخرى ما حيفرق معك هذه الخدمات إذا مو واحدة من هذول الأجهزة تدعمهم. الاتصال والتخزين. الاس 10 بلس يقدم مساحة تخزينية داخلية يا 128 جيجا أو 512 جيجا بايت مع 8 جيجا بايت للرام، أو 1 تيرا بايت مساحة تخزينية مع 12 جيجا بايت للرام. أيضا يدعم شريحة اتصال ثانية أو كرت ذاكرة 512 جيجا بايت. الهواوي ميت 20 برو يقدم مساحة تخزينية ثابتة عند 128 جيجا بايت مع 6 جيجا بايت للذاكرة. يدعم شريحة اتصال ثانية أو كرت ذاكرة نانو تصل إلى 256 جيجا بايت. هي نوع من كروت الذاكرة الصغيرة جدا، بدأ يتوفر لما الحين سوينا فيديو المقارنة هذه في السوق. فأول ما نزل الميت 20 برو ما كان متوفر هذا الكرت، ولكن علينا من الآن. الجهازين يمكن تحويلهم لأجهزة كمبيوتر مصغرة من خلال إيصالهم بالشاشة باستخدام الوصلات المناسبة، وتحويل شاشة الجهاز لفأرة تحكم أو لوحة تحكم. أيضا الميت 20 برو يستطيع القيام بذلك لاسلكيا إذا توفرت القطعة المناسبة. كل الجهازين يدعمون ال NFC والبلوتوث 5 والخدمات السحابية المختلفة، ودعم الأجهزة من حولهم بشكل متطابق تقريبا بفضل النظام المتطابق. لكن الميت 20 برو يدعم أحدث تقنية الهواوي اللي هي النقل، اللي الهواوي شير 3، اللي تقدر إنها ترسل الملفات حتى لأجهزة آبل. أيضا مع إمكانية نقل الملفات والصور من خلال اللمسة الواحدة، وتعمل حتى على الحواسيب. الجالكسي S10 بلس من سامسونج يتميز إنه في دعم لشبكات اتصال أسرع، وهذه النقطة تعتمد على المشغلين في المنطقة. وبرضه لازم نقول إنه في الواي فاي 6. واي فاي 6 موجود في هذا الجهاز، ولكن تبنيه إلى الحين مو موجود في أجهزة كثيرة، فنتكلم اتصال أكثر كأنواع موجود في نفس الجالكسي S10. ولو رحنا للميت 20 برو فيقدم خدمات مدعومة عندنا في المنطقة من زين مثلا، ففي عندكم خدمة مكالمات الواي فاي اللي هي واي فاي كولينج. أيضا الميت 20 برو يقدم الأشعة تحت الحمراء، ممكن مو كثيرين يستخدمونها الآن لكن لها فوائد.
الكفة ترجع عند مين؟ يتفوق الجالكسي S10 من ناحية المساحة التخزينية، ولكن معليش مين حيشتري تيرا. بينما يتفوق الميت 20 برو في سرعات وخدمات الاتصال مع نفس أحد المشغلين اللي هنا في هذه الحالة هي زين، ولكن مو كل الناس عندها زين. احتياجاتك الشخصية هي اللي بتحدد الفائز في هذه الكفة، أما من ناحيتنا فالكفة متعادلة ونقطة لكل واحد فيهم. ونقطة الخصائص الإضافية بحر جدا كبير، لأنه هنا عندك اكسسوارات موجودة ما هي موجودة في نفس الميت 20 برو. أيضا منظومة اللابتوبات هنا مختلفة عن هنا، فإذا أنت عندك لابتوب ميت بوك من هواوي عندك منظومة، إذا أنت عندك ساعة ذكية من سامسونج هذه منظومة. فأنت شوف وش الاكسسوارات اللي عندك أساس تعرف نفس الخصائص الإضافية اللي أنت تحتاجها، ومنها حتقرر أكثر. وخلينا نعرف الخصائص الإضافية. خصائص إضافية: سامسونج جالكسي S10 بلس يملك تقنية الفيبر كولينج وهي مجدية جدا في التبريد. أيضا الميت يمتلك تقنية سوبر كول لنفس الغرض. وفقا لبعض الاختبارات فالأداء مرة متقارب بين الجهازين. لا تنسى أنت قاعد تدفع مبلغ مرة عالي على الجهازين، فالمفروض أنه فيهم تقنيات خرافية متعددة. نروح الحين للذكاء الصناعي اللي نقدر نقول أن هواوي ممكن هي المتفوقة حاليا في هذه النقطة في الساحة. لاحظنا أننا نتكلم عن الذكاء الصناعي للمعالج مش المساعد الشخصي، وهي طريقة تعامل النظام مع نفس الهاردوير، القطع الداخلية المختلفة لنفس الجوال، وكيف يتعلم من أسلوب استخدامك نفس الجهاز. هنا لازم نقول أن الذكاء الصناعي دائما في الجوالات الذكية الجديدة تبان فعاليته بعد أسبوع أو أسبوعين من الاستخدام. حيبان معك التغير في أداء البطارية لشيء إيجابي، حيبان معك تغير التطبيقات لشيء إيجابي، ولكن لازم تعطي الجوال فرصة أسبوع أو أسبوعين. نروح الحين للجالكسي S10 بلس، وحافظ على منفذ السماعة وهو من القلائل إلى الحين المحافظين عليها، وكل الجهازين يقاوموا الماء والغبار بمعيار IP68. الكفة ترجع عند مين؟ هي تفضيل شخصي يا جماعة، معليش برضو ماني ملاقي واحد فيهم قاعد يفوز في هذه النقطة، لأنه كل واحد فيهم قدم جوانب أفضل من الثانية. فأنت لو تشوف نفسك حتلاقي مثلا تحتاج منفذ سماعة، فهنا يمكن الجالكسي S10 بلس هو اللي يفوز معاك. وإذا لقيت نفسك لا تبغى البطارية تصير أفضل بالذكاء الصناعي، إذن حيفوز عندك الهواوي ميت 20 برو. أما من ناحيتي فهو تعادل جدا واضح ونقطة لكل واحد فيهم. جينا لموضوع السعر واللي هو من أهم النقاط. هذا دوب ونازل، أكيد لسه سعره مرتفع كون أنه تو نازل بتقنيات بعضها جديد لنفس سوق الجوالات. وهذا الجوال هو الميت 20 برو اللي اشتروه قاعدين يستمتعوا بهذه التقنيات اللي موجودة فيه لفترة، مما أدى أيضا الحين أنه هذه الفترة تخلي نقص في السعر. فأكيد واضح أنه هنا السعر حيكون أرخص وأهون عليك، وهذه النقطة لازم نحطها بالحسبان. وفكرت كثير أن نقول وقت الإطلاق كان سعرهم كذا، بس لحظة هذه مو مقارنة عادلة صارت. فخلينا المهم أروح للسعر والخدمات الإضافية. الأسعار وخدمات ما بعد البيع. سامسونج جالكسي S10 بلس سعره يبدأ من 3600 ريال سعودي تقريبا لسعة 128 جيجا بايت، ويجي معاه شاحن سريع في العلبة وسماعات AKG. خدمات الضمان من سامسونج موزعينها متوفرة، من تبديل الشاشة المجاني في الشهور الأولى أو بسعر رمزي، ووجود فريق مختص لمتابعة المشاكل وغيرها وغيرها. أيضا سامسونج بشكل رسمي تقدم الكثير من الإكسسوارات المختلفة من أغطية وواقيات وشواحن وغيرها. الميت 20 برو سعره حاليا 3000 ريال سعودي، ويتوفر في العلبة غطاء بلاستيكي للحماية وشاحن سريع وسماعات بمنفذ USB Type-C. الجهاز أيضا يتوفر له دعم قوي من هواوي من جانب الصيانة والخدمات، وتوفير هواوي أيضا لتشكيلة كبيرة من الإكسسوارات والأغطية وغيرها. ولو قلنا أنه كل الجهازين لهم محلات خاصة في الرياض بارك على سبيل المثال في مدينة الرياض، فلو رحت هناك قبل ما تقرر الشراء حتلاحظ كمية الإكسسوارات المتوفرة لكل واحد فيهم، ويمكن هنا مجموعة الإكسسوارات المتوفرة لأحد الأجهزة تقنعك فيه عن غيره. فنروح هنا للكفة ترجع عن مين؟ الوقت الحالي هو وقت فيديونا، فما أقدر أقول أنه وقت إصدار الميت 20 برو كان سعره 3300، هو الحين سعره 3000 ويمكن ينزل أكثر، فالتفوق حيكون للميت 20 برو من ناحية السعر. أما الخدمات والأشياء الباقية هي نفس الشيء، وكل الشركتين تجتهد لرضاء المستخدم، وهذا شيء ممتاز من الشركتين. لهم متاجر، لهم اكسسوارات، لهم خدمات صيانة ودعم. فهنا الموضوع صار الميت 20 برو صار عندك ميزة أرخص السعر، فحيوفر عليك مبلغ أكبر. من أجمل المقارنات والتحديات، لأنه أصلا الشركتين قاعدين يتنافسوا لرضا المستخدمين بشكل جدا كبير، بين فتح المتاجر وبين الأجهزة اللي فعليا مميزة تأخذها وتعرف أنك استثمرت لسنة، سنتين، 3 سنوات، وعندك جهاز بيعطيك المساحة، بيعطيك الخدمات، بيعطيك الأداء، بيعطيك الترفيه، بيعطيك أشياء جدا كثيرة. كل هذول الجوالين يعتبروا نجوم حاليا في نفس عام 2019، رغم أنه الميت من 2018
2013 وهو موجود. ولكن هذه المنظومة وهذا التحدي اللي قاعد يصير بين هذه الشركتين شيء جدا جميل. يمكن هو ينافسوا بعض الاثنين بالأرقام وبالتحديات حقة البيع والتخفيضات، ولكن احنا المستفيدين. والكفة لما رجحت بتعادل بين الاثنين شيء جدا مناسب بالنسبة لي كنتيجة نهائية. يمكن انت الخيارات اللي حطيتها كانت اقرب ورجحت الكفة لجهة ثانية غير اللي انا قلته هنا بالتوازن بالتعادل، فهذا الشيء راجع لك وحق لك. ولكن ما ظنتي بتلاقي مقارنة اعدل من هذه المقارنة. الله يا رب العالمين يقوينا دائما على ايصالكم للشيء الانسب والافضل لكم. جهازين جدا رهيبين، وبقول كلمة برجع اقولها او برجع اشغل لكم اياها بعدين ان شاء الله في الميت 30 برو. إذا الجهاز حق العام الماضي حق الهواوي توازن مع الاس 10 بلس، وش يصير لو قارنا الاس 10 بلس مع الميت 30 برو اللي لسه حتى ما أعلن؟ نهاية الفيديو كل فيديو أي الأجهزة تبغوني أقارن معاها السامسونج جالكسي اس 10 بعد هذه المقارنة. إنه خلاص هذا حسب التصويت اللي أعطيتكم إياه في تويتر، طلبتوا أول شيء يكون بين الاس 10 بلس وبين الهواوي ميت 20 برو، فثاني مقارنة طلعت مع الايفون 10 اس ماكس. ولكن أيضا بسألكم هنا على يوتيوب وش الأجهزة الثانية اللي تبغون نسوي لها مقارنات؟ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا الاشتراك واللايك والأشياء دي كلها. إذا تعرف واحد محتار بين هذول الجوالين ارسل له المقارنة، وما ظنيتي بإذن الله في أعدل من هذه المقارنات. أشوفكم على خير إن شاء الله.